السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف أنت؟ طيب والحمد لله. ما اسمك؟ اسمي سديس، وما اسمك؟ اسمي محمد خباب. ما اسم والدك؟ اسم والدي عزيز الرحمن. وما اسم والدك؟ اسم والدي عبد الله جان. من أين تشرفت؟ تشرفت من باجور. ومن أين تشرفت؟ تشرفت من كرم. أين تسكن الآن؟ الآن أسكن في الجامعة عبد الله بن مسعود. كم عمرك؟ عمري 14 سنة. ما هو عملك؟ أنا طالب علم. من هؤلاء الناس؟ هؤلاء الناس ضيوفنا وأصدقاؤنا، وهؤلاء أساتذتنا. من أين هؤلاء الناس؟ بعضهم من باجور، وبعضهم من كرم، وبعضهم من لاهور، وبعضهم من قصور، ومن كل باكستان. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في الجامعة عبد الله بن مسعود. ماذا يقرأ الطلاب في هذه المدرسة؟ يقرأ الطلاب في هذه المدرسة اللغة العربية، واللغة الإنجليزية، وعلوم الدينية، وعلوم العصرية. في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف الثامن. كم طالبا في صفك؟ في صف 20 طالبا. ما اسم مدرسك؟ اسم مدرسنا الشيخ بلال أحمد، وهو من شانقلا، وهو رجل صالح نحن نحبه كثيرا. من مديرك؟ المديرنا الشيخ عبد الرحمن حفظه الله، وهو مدير مشفق على الطلاب نحن نحبه كثيرا. كم مدرسا في مدرستك؟ في مدرستنا 20 مدرسا، وكلهم مجتهدون. كم غرفة في هذه المدرسة؟ في مدرستنا 30 غرفة، وفي مدرستنا المستوصف والمكتبة. كم يوما في الأسبوع تذهب إلى المدرسة؟ أذهب 6 الأيام في الأسبوع إلى المدرسة. هل تنعقد الحفلة في هذه المدرسة؟ نعم، تنعقد الحفلة الأسبوع ومسابقة السنوية. أين تصلي صلاة الفجر؟ أصلي صلاة الفجر في المسجد عبد الله بن مسعود. ماذا تفعل بعد صلاة الفجر؟ أتلو القرآن بعد صلاة الفجر. متى تذهب إلى الملعب ومتى يرجع؟ أذهب إلى الملعب بعد العصر، وأرجع قبل المغرب. من خلقك يا أخي؟ خلقني الله. أنا مسرور بلقائك. وأنا كذلك.